أهلين، معاكم إيناس. اليوم راح أتكلم عن مشكلة تلفزيونات سامسونج أو التنبيه اللي يطلع مكتوب عليه إنه في مشكلة في مروحة التبريد، وعلشان كذا راح تتسكر الشاشة بسبب المروحة. طبعا ليش يطلع لنا هذا التنبيه؟ يطلع التنبيه بسبب 3 شغلات، يا إنه المروحة مغبرة وصايرة حركتها ثقيلة، يا إن المروحة حرفيا تلفت وخلاص ما تشتغل، يا إنه أنتم بدلتوا المروحة بس البورد الأخضر اللي تتركب فيه المروحة مو راضي يتقبلها أو يتعرف عليها. طبعا الفيديو اليوم راح يكون خاص بالمروحة اللي تتنظف، وممكن كمان اللي حيبدلوا المروحة يستفيدوا. طبعا تقدروا تكلموا الكاستمر سيرفيس حق سامسونج عشان يسووا لكم موعد ويجي يسووا لكم صيانة، ولكن هذا راح ياخذ وقت طويل، راح ياخذ كمان مبالغ، يعني يوصل سعر الصيانة إلى حدود 900 ريال 800 ريال على شيء صغير جدا يمدي أنتوا تسووه في البيت، ما حيكلفكم غير 100 ريال تقريبا. أنا راح أخلي تحت رابط تشتروا منه المروحة، وبكل الأحوال أنا حاطة صورة المروحة والرقم حقها. طبعا هذا اللي يخص التلفزيون حقي، واكتشفت إنه أكثر من موديل عندهم نفس المروحة. أبدأ معاكم بالتفاصيل، راح أتكلم بالتفاصيل المملة، يعني أي أحد ما قد جرب يفتح تلفزيون قبل كذا أعتقد إنه الفيديو هذا راح يكون مفيد لكم، لأنه هذه كانت أول مرة بالنسبة لي أفتح تلفزيون. أنا راح أصلح مروحة التلفزيون. طبعا أول شيء حاولت أسند التلفزيون، لأنه هنا في عندي ستاند تقريبا حجمه شبر، فهو على الأرض تقريبا. أنا يهمني إيش إنه الشاشة تكون مرتفعة، فحطيت فرش طيب، بعدين عليه شيء ناعم، بعدين حطيت فلين عشان يسند لي الشاشة. طبعا حطيت فلينة يمين وفلينة هناك من يسار. أوكي، طيب ليش أنا سويت الحركة هذه؟ لأنه هذا الشيء ثقيل، فما أبغى يضغط الشاشة ويصير في ميلان تنكسر، يصير لها أي شيء، القزاز حقها يصير له شيء، يعني خليني بالجهة السليمة. أول شيء راح أبدأ فيه، راح أبدأ أفكك المسامير، ولا أحد يبغى يشوف إيش موديل الشاشة، هذا هو موديل الشاشة. يلا نبدأ. طيب البنات اللي مو متعودين يمسكوا الأشياء هذه، ديروا بالكم فتحة السكروب لو ما كانت تناسب المسمار، اللي حيصير إن المسمار حينحفر، حينعدم، حيخرب، فلازم تنتبهي لو الفتحة هي المطلوبة. يكون في أنواع ثانية، وكمان احتياطا جبت شيء علشان لو في شيء داخل صغير يحتاج شيء أصغر يكون كل الأدوات موجودة عندي. خلاص. يمدي تستخدموا المفك الكهربائي بس ما أبغى. راح أجمعهم هنا عشان ما يقعدوا يضيعوا مني. هذه أسهل من إني أقعد أشيلها بيدي وأحوس. ماني عارفة لازم أفك ذولي ولا لا، أعتقد إنه لازم. راح أفكهم لأنه أكيد مثبتين الدنيا.
مساميرهم مختلفة. ثقيل أبعد حد، فديروا بالكم. بسم الله. راح أحطه على جنب. أعتقد إنه كذا خلاص ما فيها مسامير إلا فيه هنا مسمار. وين المفكر الكبير؟ كذا شلته كاملين. المفروض إني أرفع الدور هذا كله الحين. بسم الله. مرة خايفة إنه ممكن يتكسر لأني أشيله ممكن من جهة واحدة، ممكن لازم يتشال من كل مكان. أكيد في أشياء ماني عارفة. خايفة إنه هذه الجهة ملصقة في شيء، ماني عارفة. خليني أجرب أرفع شوية. في هنا مسامير. يلا بسم الله. الحين المحاولة الثانية. طبعا لما أقعد أرفع من الأطراف، طيب بعدين أخش على النص، يعني تجنبا للحوادث، ولا لو في مسمار ما فكيته زي الناس، ولا لو في مسمار متخبي، لأنه المسمار اللي هناك ترى ما انتبهت عليه، كان مع الأفياش. أعتقد إنه كذا خلاص. أعتقد بس لحظة. طيب في مشكلة إيش؟ إنه في حفر كثيرة. هذه الحفر عشان التثبيت، بس إنه تثبتي شيء على شيء بدون سكريب أو بدون مسامير. بس في هذه الفتحة في مسمار. قاعدة أحاول من أول أرفع الشاشة وأقول يا ربي في شيء معلق. كويس إني ما رفعتها بعنف. طبعا ليه مو قاعدة أفك بهذا؟ لأنه أصغر وأنا أبغى شيء بالضبط على قد المسامير عشان ما يخرب لي إياها. هذا بس قاعد أستخدمه عشان ما أقدر أدخل صباعي أسحب هذا، ففي له مغناطيس. أقول في له مغناطيس. نجرب نرفعها المرة الثالثة. بسم الله. يا كول. بسم الله. كول. خلاص انفكت. طيب يا جماعة، مشكلتنا كلها من هذه المروحة. شايفين كيف الغبار اللي عليها؟ طيب إيش وظيفة المروحة هذه؟ تبرد هذا المكان، فالجهاز يطلع إشارة إنه المروحة فيها بلا، ما هي قادرة تبرد هذا زي عالم الناس، أو ما هي قادرة تشتغل. أنا أعتقد إن هم حاطين سنسر حرارة، يعني الجو بارد، المفروض إنه هذا ما يشتكي حتى لو هذه ما اشتغلت زي عالم الناس. على العموم راح أنظفها، راح أنظف هذه، راح أشوف أي شيء مغبر راح أنفض الغبار عنه وأنظفه. كمان عندي نفس الشيء الغطا مغبر، هذا كله يبغى له تمسيح وتنظيف. هذا الغطا من ورا يعني من داخل.
اوه فاينلي الحمد لله. كان اولموست حيخرب علي المسمار. الحين نفك المروحة عشان ننظفها ونزيتها ونشوف شخبارها. بسم الله. ما أعتقد إنه في مسمار ثاني، المفروض إنهم 3 بس ماني شايفة 3. أوكي كذا أنا فكيتها، باقي من هنا تنفك. كنت أفكر أفكها من هنا بس بصراحة ما عرفت أفكها، فما راح أغامر، راح أنظفها وهي ملصقة في هذا المكان بالضبط. لو حابين تغيروا المروحة راح تسحبوا الفيشة الصغيرة البيضة وتركبوا الفيشة الجديدة حقت المروحة الجديدة. راح أكنسهم بهذا الشيء وراح أفكه واستخدم اللي أصغر منه عشان أخلص أول شيء من الغبار، أعرف فين أرجولي. شايفين المروحة هذه الفتحة اللي كنت أقول لكم عليها، هذه الفتحة اللي هنا هي اللي تهوي هذا المكان. الحين بكمل أنظف الباقي بعدين نجي نركز على هذه. ليه قاعدة أستخدم شيء خفيف؟ لأنه الأشياء هذه تخوف، ينعفض فيها شيء ولا يخرب ولا ما فيه. طبعا الحين حنيجي على شغلة ثانية، هذا الشيء لازم يتفك طيب علشان أعرف أنظفها من داخل وأزيت الشيء اللي يدور. طيب مو أي زيت حق المعدات. رحلة البحث حقتها السكروب رباعي، فمحتاجين شيء زي الإكس. قاعد ندور فيهم، مو رباعي، إكس ليترلي إكس، حرفيا إكس، هي زي كذا يعني. خش فيها. المشكلة إيش؟ جيت بفكها انكسرت. طبعا المسمار من النوع الرقيق جدا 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 جدا، يعني مو أنا اللي كسرتها، ظهر هي متآكلة مع الحرارة والجفاف، ماني عارفة. فالحين عندي حلين، يا أني أكمل أفك ثانية وإذا انكسرت خلاص يعني أدور لهم ألصقهم بلصقة ولا أثبتهم بأي شيء يثبتهم، أو ماني عارفة. لأنه هم مو بس متثبتين في المسمار، متثبتين بهذا الشيء اللي يعني عشان أفكها لازم أرفعه. إيش رأيكم؟ أوكي قررت إني أتخذ القرار الشجاع، مو أنا اللي كسرتها، هي متآكلة، بس شو أسوي يعني أروح أجيب مروحة جديدة وماني عارفة متى حتيجي، يعني أتصرف أحط لها لصقة أجهزة إلكترونية، وشكله هذا اللي راح أسويه. فحاليا راح أفك المسمار الثاني. بسم الله، يا رب ما يتآكل يا رب. بسم الله بسم الله بسم الله. فين راح؟
الصغير ورطة ذا. تم إنقاذ المسمار. طيب الآن عشان هذا يتفك محتاجة أفكه من هنا كذا، المسمار وفكيناه، هذه من هنا وكذا تتفك. عندي هذه القطعة بحطها على جنب. المروحة، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هذا كله حيتنظف. لو لاحظتوا أنا قاعدة أنفض الغبار والمكنسة جنبي علشان تشفط الغبار أول ما أنفضه عشان ما يقعد يتوزع في كل مكان. حاليا أبغى أدور لصقة كهرباء، يا رب يكون في لصقة كهرباء. Here you are sweetie. في تدروا ودي ألاقي اللصقة هذيك اللي شكلها ورقية أكثر، بس ما تحسوها حتكون خطر أكثر لأنها ورق؟ عرفتوها اللي يجي لونها بيجي؟ لا أخفيكم سرا إنه المسمار اللي تكسر وترني، بس هو وظيفته إنه يثبت الدنيا، فأنا راح أثبت بشي ثاني، بس راح أثبت. نكمل. هذه طبعا نظفتها، يعني هذه لأنه ما لها دخل في كهرباء فمسحتها تمسيح بموية، بس هذولي أخاف أمسكهم بأي شيء فيه له موية فيصير فيه قطرات أو يصير أي مشكلة، فخليني ألعب بالأمان. راح أستخدم هذا الزيت، راح أقطر في الغطاء، يعني راح أبخه في الغطاء بعدين راح أقطر عليه على محرك المروحة. انتبهوا لما تستخدموه لا تشموه، مو كويس. راح أحط الزيت على المحرك الداخلي هذا، وراح أحط الزيت كمان على القرص اللي يدور، يعني راح أحط على الجهتين عشان أتأكد إنه المروحة تصير تدور بسلاسة. فحطوا زيت كويس لأنه سبب المشكلة إنه المروحة مو قاعدة تدور كويس، فهي محتاجة تتزيت كويس من كل الجهات. كذا يكفي. وبتأكد إنه كل شيء من هنا داخل نظيف، لأن هذا الشيء هو اللي يدور ويدور حياتي معه ويدور التي في معه. أنا مسحت القرص من داخل بعود أذان عشان أتأكد إنه ما في ولا أي غبرة، ورجعت زيته مرة ثانية بس ما صورت، يعني زيت هذا القرص وزيت القرص الثاني الداخلي اللي فيه الماكينة والأسلاك الصغيرة كمان زيته. البار اللي طلع منه أحس إني أبغى أحط زيت شوية زيادة بعد ما مسحته كذا. راح أزيد زيت كمان شوية. صدقوني الزيت اللي أنا حطيته ورا الكواليس كان أكثر من كذا، يعني بخيت على القرصين. طبعا بخيت بحرص، بس كمان يعني كنت كريمة بالبخ علشان تتحرك المروحة كويس. هذه وهذه زي ما كانوا. بسم الله. طيب ونرجع هذه كيف كانت. لا إيناس لا. جاء دور المسمار الصغير.
الفك أسهل من التركيب. بسم الله. الحمد لله كل باقي الحين أثبت الجهة هذه الثانية بلصقة صغيرة. في حال لو ما كنتم مركزين بالفيديو أنا ليش راح أحط لصقة، راح أحط لصقة لأنه المسمار الصغنون انكسر معايا، فلو أنتم مسماركم موجود وسليم ما تحتاجوا الخطوة هذه، سووا لها سكيب، ركبوا المسمار وبس. راح أحط واحدة كمان هنا عشان لا هنا ما راح أحط شيء، هنا الفتحة اللي تهوي، خلاص يكفي. قبل ما تقلبوها وتثبتوها بخوا بخة صغنونة على الدائرة اللي في النص حق المحرك من فوق ومن تحت. الحين نرجع المسامير. أبغى أنظف المكان زيادة لأنه هذا الشيء هو اللي لما يسخن يسوي بلبلة، يعني ودي أمسحه بس أخاف بصراحة من الموية، فرح مرة ثانية أنظفه بالفرشاة الخفيفة. فخورة جدا بنفسي سوفار. حاليا راح أتأكد إنه ما في ولا أي مسمار داخلي أنا ناسيته. شبكة الكهرباء والدنيا مفسخة علشان أشوف المروحة هتشتغل ولا لا. كأنها قاعدة تدور بشكل أسرع من أول. استنى عليها شوي خليها مشغلة. مبين ولا لا بس قاعدة أشتغل، وهذا نتفليكس بس عشان المكان بعيد عن الإنترنت أنا قاعدة أشوفكم من تحت. خلاص شكله انحلت المشكلة أعتقد. ركزوا الحين بوقف. وقفت الشاشة، المروحة خفت. طيب طبعا أنا لأنه رقيقة ما كثرت عليها زيت. طبعا كيف عرفنا أنها محتاجة زيت زيادة؟ لأنه أول ما شغلتها وهي بدون غطاء وهي تدور قاعدة تدور. شايفين المكان هذا اللي بالنص الدائرة اللي عليه الشعار الأبيض؟ هناك أنا بخيت البخاخ. تدور بتهنيك مو قاعدة تدور بسلاسة، فعلى الأغلب تكون محتاجة زيت أكثر. الحين زيتها، هذه ثالث مرة تتزيت فيها. راح أخليها كذا مكشوفة، راح أشغل المروحة مرة ثانية عشان أتأكد إنها قاعدة تدور بطريقتها الميكانيكية اللي هم مصانعينها فيها عشان تدور. فوهي تدور تدخل الزيت أكثر بتفاصيلها الداخلية أكثر. وأعتقد إنه كذا نكون خلصنا. مدري، خليني أجرب أشغلها المرة الثانية، الثالثة أقصد، سوري. نشبك الكهرباء المرة الثالثة. نشغل التلفزيون. دارت بشكل أسرع كأنه خلص. أعتقد إنه كذا يكفي حتى قاعد أطلع هوا. حبدأ أركب الغطاء. ثبتوا على بعض. تعبت وأنا أفرفر السكريب. Now this is countryside, the real countryside, not like Zao. Not really. Oh, Zao is beautiful, but Don't worry. It's interesting you say that. oh, يا رب يكون مشروع.
هذا ليش لازم تكونوا حريصين. It's interesting you say. في هنا مسمار. بسم الله. بسم الله. done. في الأخير الحمد لله اشتغل الجهاز بشكل سليم كليا بدون أي غلطة، والإشعار بطل يطلع خلاص. لو عندكم أي سؤال تفضلوا اسألوا في الانستغرام ولا في الكومنت ولا في أي مكان تحبوه. راح أكون سعيدة جدا إني أرد على أسئلتكم، لأنه حاسة فيكم. أنا تعبت في البداية لبال ما ألاقي الأجوبة على الأسئلة اللي كانت في راسي، والحمد لله في الأخير أنا سويت الفيديو. إن شاء الله يا رب يكون سهل. تصبحوا على خير.